هو واحد رشد حجر على سروال بكبوك وبيطبشوك من الجد، بس حرام هيك ظلم. ابني راح ظلم، ابني راح ظلم، ابني راح ظلم. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. وابني الحمد لله انقذ ارواح، انقذ ارواح، منهم ابوه منهم واحد من الرمله كلب عندها ولد 6 سنين الحمد لله، كلب ابني بنبط في جواتها كلب ابني مجو على ما عرفوا فكروا انها احنا كنا لواحد هديه تم فحطوها صح الدكه فخذوها عجبني ساميه كان قالوا والله يرد لهم حكت فيها ولا أنا يوسف سلطان أخوي عدنان على العنف اللي كان موجود اليوم كان في الوسط العربي وفي الأخص في الطيري. يعني أخوي واحد مسكين هذا، يعني شو ذنبه في المكان كان بيصير كلها هذا الشيء. يعني اضطر اللي صار اليوم عند أخوي هذا ردوا عنه وأنا بدي خسرته هذا الضرر. بني آدم عايش قاعد على البتوع الأمي. فنبدو الفرق الضرر اللي صار معاها. الواحد رحت على البوليس بيقول لي فيش شيء، روح جيب اخوك الوضع اللي هو موجود لا بيعرف يحكي لا مليح ولا عربي ولا عبراني ولا انجليزي مع البوليس. شو ناويين تعملوا؟ شو ناويين نعمل؟ يعني من نتوجه مشان نعمل، نروح توجهت للبلديه، البلديه يقولوا على الطيب على بوليس الطيب قالوا لي روح جيب اخوك. شو بدنا نعمل؟ קודם כל אני מבין את המשפחות שנפגעות מאירועי הירי או במזריקת הרימון של אתמול. זה אירוע חמור, בן אדם שזורק רימון עם חומר נפץ, המטרה שלו היא להרוג אנשים ולפצוע אותם. זה אנשים שפלים ואנחנו נטפל בהם, וכבר התחלנו לטפל, והבוקר גם ביצענו חיפושים ואנחנו נמשיך לבצע חיפושים. אני יכול להגיד שבשבוע וחצי האחרון בטירה אנחנו תפסנו אקדח עם 2 מחסניות, תפסנו 2 רימוני הלם, תפסנו רימון רסס. אנחנו משקיעים המון מאמץ לתת לאנשים שקט וביטחון אישי. לפעמים יש סכסוכים בין משפחות שמתפתח והופך לאירועי ירי רבים. אנחנו נטפל באנשים האלה, הם ייכנסו בסופו של תהליך לכלא. אנחנו נפגע בהם גם בהיבט הכלכלי וגם בהיבט הפלילי, ככה שהם ייכנסו גם לכלא וגם יפגעו כלכלית. המטרה שלנו, ואני חושב שאנחנו מצליחים, אפשר לראות את זה בנתונים, אפשר להרגיש את זה גם עם התושבים שפונים אלינו, ואני אומר, זה הדרך. אנחנו צריכים ביחד, האנשים, שזה רוב רובם של תושבי טירה, האנשים הנורמטיביים, ביחד עם המשטרה, אנחנו פה לתת את השירות, ומי שרוצה יקבל אותו, וביחד אנחנו נצליח לסלק מפה את העבריינים שעושים מעשים שפלים שכאלה. طب إذا إلهم شهرين فيش شرطة؟ فيش مش راضيين يعملوا لنا إشي. فيش في كاميرات عم ما تشكتيش على الشرطة؟ بيسحبوا حالهم بروحوا. طب يعملوا إشي؟ فيش بيعملوش إشي. هذول يسألي بيجوا بأخذون وبضلهم رايحين. بيعملوا إشي هذول ما أجوا حركونا. هذه السيارة لواحد يهودية. شو ذنب هذه اليهودية يحطوا قلب تحت سيارتها وتفركع. هي جاية علي زيارة. صاحبة بناته. فيش ضابط اليهودية من أهلها. شو بدها كل أهلي على السيارة؟ شو بدها كل أهلي؟ شو بدها تكون؟ شو وين احنا عايشين؟ وما حككوش مع المرأة، بس حككوا مع اليهودية. وين احنا عايشين؟ ان قلت لواحد كلمة بيحبر لك اياها وبيجي بطخ عليك؟ اليوم فيش حدا تقول له مرحبا. ممنوع الناس يعني تتخالط معها، خلص كل واحد بحاله. احنا وين عايشين؟ السخطة من بلد. لما كل يوم الثاني بيجي بطخوا علينا، يا بطخوا علينا يا بطخوا على الجيران. خبرتوا البوليس انتو؟ طبعا البوليس دائما بيجي بس مش عامل شيء. قالوا لها امبارح واحد اسمه لما واحد يصاحب بيهدف على دارنا فيش لها ساعة بوليس اسمه شرون امبارح روحي عليه. النار بكت واصلة لله، العالم اجت ترمح تطفش، ولعت النار فينا يعني ما جوش الناس احنا انحركنا. ونايمات يعني قعدنا نصوت. شو بدنا نعمل يعني احنا عايشين في رعب، مش عارفين نروح ولا نشتغل ولا نيجي ولا شيء، مش عارفين نطلع من دورنا.
بطلوا يقولوا ليل والنهار، الساعة 8 يعملوا هاي الشغلة. هي طلبت ان البوليس بدها حماية، قالها روحي عشرون براك طبوش في حدا اكبر من هذا بشوي اللي بيجيبوا بسيرته، يعني فيش يعني حدا بيقول عنهم سنة عاطلين، فيش حدا، يعني اولادي مش عبريانين، مش حاملين هالسلاح بيروحوا بطخوا على العالم ولا بطبوا في حدا. عظوا يا عمي سأل الناس عنهم، قلت اولادها بطبوش في حدا. ليش بتخفوا علينا؟ طب يجوا يقولوا لنا شو السبب، شو بدهم؟ مش هيك يجوا يعملوا فينا وضلهم رايحين، يجوا يقولوا شو بدهم بالضبط. شو ناويين بيقولوا عن تعملوا؟ حالهم اسلام بس بيجوا بطخوا على نسوان هم، فيش اولاد يهججوهم، مش عارفين يفوتوا الدار اولاد من مره. طيب شو انت بدك تطالبي عشان انت تقدري تسكني بالحارة اللي انت فيها وبيتك بامان؟ شو بتطالبي؟ شو عملتي؟ حماية. بدنا حماية يا عمي، بدنا نعرف شو هم بدهم. قولوا يا عمي شو بدكم انتم بالضبط، مش كل يوم تيجي تعملوا فينا هذا الاشي، بالاخر بيحركوا فينا قاعدين حريق واحنا عايشين. في بوليس في البلد، البوليس على الفاضي. اي بوليس هذا حطوا تحنا على الفاضي هنا، بس للحقروت. اذا انت مش حاط حقروت للنسوان بس، اما صار زي هيك بعنهمش. يعني امبارح الحادث اللي صار بعد ما كل اشي انتهى اجى البوليس. مين خطر يعني الاطفائية؟ أنا اتصل مع بوليس العالم اللي طفت النار. أخي جاز يطفى ناس بعض أبناء يطفى. يعني بديوش الا بالاخر بقى، لو انه انطخ واحد بعنهمش، بديوش الا تيموت. بعنهمش شو هذه يعني؟ مش حياة. اقول شو ذنبه هذا الزلمه؟ هذا اللي عايش لحاله شو ذنبه؟ مش حاسبين حساب انه في جيران وفي عالم هان؟ لا مش حاسبين انه اولاد نايمين. هذا طابق في حدا؟ هذول الاولاد الصغار شو ذنبهم؟ مش عارف، هذا مش بطل يا عمي. شو بدكم تعملوا هذول مش هسه؟ ناس، هذول شو حسب الله ونعم الوكيل. هذول مجرمين، هذول يعني مش بني ادمين. الواحد بيجي يشوف في حيوان ماشي بالشارع بتخشي بوقف لانه روح بس فيش تتعسي عليه. شو يعني؟ خليهم يجي يحركوها الدار والله، اذا هذا الاشي بريحهم يعني. احنا عمي ناس فكيرين بنطبش في حدا. فكنت استند تشوفي دارها وتقولي كيف عايشة، ما عندهاش شيء. أظن أولادها